جماعة الخير بطولة. بطولة. راح تولع، راح تولع. بطولة شو؟ PlayStation. لا. يا زلمة هسه بدي افجره العزاز. بتعرف تلعب انت؟ بدي اموته. بتعرف تلعب؟ اي انا العب منك يا ابراهيم. يلا يا جماعة نحضر البطولة. لعبة قوية جدا يا زلمة جدا. والله غير افجرك يا إيه. ولا بتسوي. ولك مدريد القوي. اطفي الضوء عشان دايماً مدريد شو بتشجع؟ دائما مدريد كمان. دائما مدريد، ولا كل يوم بخسفهم وبرجع. خلاص يا زلمة، خلاص. انت منافق. اطفي الضوء بس، اطفي الضوء. برشلونة ومدريد يا جماعة، مين تتوقعوا يفوز؟ عزات ولا يحيى؟ مدريد. مدريد. يلا روح مدريد، روح. مدريد. المتابعين حابين يعرفوا كيف تلعب. عارف. يسعد دين اصابعك. خلاص حلوات اصابعي يا زلمة. جنن ما شاء. كيف تدعس السرعة؟ شوف. لا بيلعب الجماعة، قسما بالله انه يحيى فجره. يلا قول، يلا قول. يلا يا ولد يا ولد. ايوه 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 ايوه. والله فجروا يا اخوان، يحيى فجروا. مجال دقيقة، اكبس start. هيا صفار، اكبس start. اللعبة هيك تزبطش يا اخوان، اللعبة هيك تزبطش. اللي بيخسر بده يجيب لنا اشي، يعني العزومة عليه، السهرة عليه، على اللي بخسر. على اللي بخسر. أيوة. انا بنقي وين المحل، انا بنقي وين المحل. موافق؟ موافق انا. موافق؟ انا موافق. خلص العبوا، واللي بخسر راح يجيب لنا شيء، والسهرة راح تكون عليه. جاهزين يا جماعة؟ السهرة على مين تتوقعوا؟ اكتبوا لنا. هو معه. الصراحة يعني له معه حظ الولد، طلع معه حظ. طلعوا يا جماعة، اجت بالعارضة. ولا كيف العارضة؟ ما زبطت معه، يعني يحيى لما اجت عارضة زبط. ما بيعرف يلعب، ما بيعرف يلعب. خلص اهدى، كمل، لسه بأولها، لسه بأولها، لسه بأولها، كمل، لسه بأولها، كمل. بلش الشوط الثاني، استنى اعمل start، اعمل start. شو رايك السهرة تكون من عند هذا المحل؟ طب شو ايش هذا المحل؟ ايش هذا؟ ناخذ نظرة على ال story. السهرة على مين؟ دقيقة. يحيى. المحل حساب بسرعة. يحيى اليوم. محل سبايس. ليش؟ عشان له حسابي. دقيقة، من محل سبايس يا جماعة، نقوا لنا شو نطلب، والسهرة بدفع حقها، يا انت يا انت. مدريد فاشلين. انا اعطيني والله على مدريد فاشلين. ميسي. بطل يشجع مدريد. شكل السهرة عليه يا جماعة اليوم. هسه بدي اطلب كل شيء من المحل، كل شيء. جماعة يحيى سفاح، دقيقة، يحيى سفاح، شوف شوف الجول الخطير، الله عليك. فاشل يا مدريد. الله عليك، الله عليك. دقيقة خلينا نرن، بالله خلي start، وقف اللعبة. اسمع اسمع اسمع. كل شيء. السلام عليكم. يعطيك العافية صديقي، احنا بدنا نطلب من عندكم، بس شفنا شغلات كثير زاكية. كل شيء، يعني اعمل لنا تشكيلة على ذوقك انت. في عندنا box سويس العائلي اذا حاب، هو box عبارة عن ثلج وفيه تقريبا 10 اصناف. اها. اذا حاب تشارك مثلا معي. box معلم باسم يحيى الزعبي. لا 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 ماليش دخل، مش باسمي. باسم يحيى الزعبي، تمام؟ على راسي صديقي. كل شيء، يعطيك العافية. اخر دقيقة، صفر صفر صفر. مين فاز؟ عزات. السهرة عليك، السهرة عليك، بدك تحاسب انت. انت بدك تحاسب. دقيقة في قد ايه معك؟ دقيقة. كم معك؟ تفضل. يا اخوان قولوا يفوت على حساب، قولوا له راعي يحيى. حساب ايش؟ ما تطلعوا، ما تطلعوا. معي 10 يا اخوان. شوف كم معك. ابعد. طب اشوف كم. 10. ايش يعملوا؟ قولوا لهم راعي يحيى، راعي. يدخلوا على حساب المحل ويحكوا له راعي يحيى. يا جماعة ادخلوا على حساب المحل واحكوا له يحيى معاه مصاري كثير، خذ منه بدل الحساب حسابين. خذ double، خذ double يا جماعة. هاي حساب المحل، ادخلوا دمروا يحيى. يلا بشوف مسجاتكم هسه. خوالي دقيقة نشوف، دقيقة دقيقة دقيقة، افتح ايش هذا؟ دقيقة، ممنوع ممنوع، دقيقة جدا جدا يا جماعة. رجع رجع. اوبا اوبا، اول واحد بيشرب الفايز، اسكت. ايوه اعطيني اعطيني. والله ايش بيفتح النفس والله. حساب يحيى كمان، وطعم كثير زاكي.